الجروح لما فرقتهم. يا جاني جوك يا حمار. الله يساعدك مغايب، البسي حجابك، انا جايك بموضوع اليوم لازم اسولف وياك بيه. هلا هلا اخوي ابو حسين، تفضل تفضل استريح. يا الله. قول شنو هو موضوعك؟ ابشر بلكي تقدر احله. مغايب، انت ترملتي بعدك بعز شبابك وما عندك فروخ وتقعدين عليهم وتربينهم، واحنا اليوم التمينا واخذنا قرار لو تاخذين حماك لو تجين تقعدين ويانا. شوف ابو حسين، انا ما فد يوم شاكيت لكم، ولله الحمد عندي راتبي جاي اعيش من يمه، بس انتم اللي تشوفونه انسب، ما بعد ما اقدر اقول شيء. توكل على الله. بارك الله بيك وما قصرتي، ما طلعت من عرفنا وعرف عشايرنا، ادري بيك بنت اصول. يلا انا هسه اترخص. يا الله. انا ما صارت عندي خلفه من اخوه، بلكي تصير عندي خلفه من يمه، انا بنفسي يصير عندي طفل. يلا واذا انقطع الراتب ما يخالف، مبين عليه وانا عارفه خوش ولد، بس تكون مرته تصير زينه وياي احسن من هذا الشايب الشالع قلبي.